ما هي القبلة المقدسة اللي تكلم عنها الكتاب المقدس كتير، وخاصة في رسالة رومي إصحاح 16 ورسالة كورنثوس الأولى إصحاح 16 وكورنثوس الثانية 13 وتسالونيكي 5 وبطرس الرسول الأولى 5. الموضوع ده على فكرة لن أتكلم عنه من ناحية تأملات وناحية روحية رغم أن أهميته رائعة جدا، وأشجعكم تبحثوا على المفسرين الرائعين والآباء اللي تأملوا في هذا الأمر كثيرا. لكن الحقيقة هتكلم عنه من ناحية كالعادة دفاعية، الناحية الجافة اللي انتوا عارفينها. للأسف علم اللاهوت الدفاعي اللي يعني أنا بتكلم عنه هنا، ودي الخدمة بتاعتي هنا في الروم، علم جاف جدا. علم التفسير ممتاز وحلو وبيشبع من روحيات، لكن موضوعاتي أنا بتبقى علم لاهوت دفاعي من أجف أنواع اللاهوت، فمعلش تحملوني. فتاني موضوع القبلة المقدسة ده بنتكلم عليه من ناحية دفاعية وليس من ناحية روحية. شكرا للأساتذة الأحباء اللي بيسلموا، ربنا يبارك حضراتكم. فدايما بيتساءل البعض ايه هي القبلة المقدسة اللي بيتكلم عنها الكتاب المقدس وخاصة في العهد الجديد؟ طبعا للأسف لأن البعض من غير المسيحيين ما يفهموش هذا الأمر، والبعضهم للأسف فكرهم أرضي ملوث بفكر شهواني، فأحيانا بيوصل البعض منهم يتكلموا بسخرية، وأحيانا بيوصل يتكلموا بقلة حياء. ده ما بيدينش الكتاب المقدس ولا شيء، لكن بيديني فكر ملوث. الإنسان اللي يتكلم بشيء ويتكلم عنه بفكر مدنس هو بيوضح ان فكره مدنس بس. فبتكلم هنا باختصار ما هي القبلة المقدسة من ناحية تاريخية ولغوية أيضا. في البداية أبدأ أوضح بعض المعاني اللغوية، بعد كده بعض المعتقدات وأمر تاريخي، وأشرح التقليد المقصود اللي بيتكلم عنه الكتاب المقدس ولا يزال ينفذ حتى الآن. لغويا، كلمة قبلة عبريا اللي هي كلمة نشاك. كلمة نشاك دي معناها تقبيل أو ملامسة، وهي تعني الميل إلى والصداقة. كلمة قبلة يونانيا اللي هي كلمة فيليما، حتى جاية كلمة يعني من فيلو اللي هي معناها المحبة والصداقة. فكلمة فيليما قبلة كعلامة للصداقة والمحبة، وهي في المسيحية للترحيب أو للفراق لرفقاء الإيمان، وهي جاية من كلمة فيلو، وكلمة فيلو اللي تعني صداقة، وهي أتت منها كلمة فيلوس اللي يعني معناها صديقة، فهي معناها صداقة. اللي مصر يفهمها بفكر ملوث ده براحته تماما، ده فكره هو، وهو المختار ان هو يفكر في أشياء شريرة، لكن هي الكلمة كلها تعني اقتراب ومودة وصداقة. ده باختصار شديد. فالكلمة لا يقصد بها لأمر حس غير لائق أو جنسي أو غيره، هي تتكلم عن علامة للصداقة بمختلف أنواعها. فالتقبيل كان في الوقت ده بالسلام، إن أنا أمد إيدي وأسلم وأقبل إيدي، يعني بمد إيدي بسلم على الشخص اللي قدامي، برجع إيدي لفمي وبقبل إيدي. ده هرجع له كمان شوية. وعشان أأكد الكلام ده إن دايما القبلة مرتبطة بكلمة السلام، سلموا، كلمة أبازوميا، آسف بازوميا، الكلمة دي معناها سلم أو تمد إيدك وتسحب إيدك أو المصافحة باليد. طب ليه القبلة مرتبطة بالسلام باليد؟ يعني هو ده اللي كان بيتم. باختصار أنا آسف، أكرر أسفي تاني وتالت، معلش أعتذر على صوتي وعلى دور البرد اللي فيه، لكن كان السلام عبارة عن بمد إيدي، أسلم، أرجع إيدي لفم وأقبل فم وأقبل يدي. ده المعنى في هذا الأمر. وحتى لو كانت القبلة على الخد أيضا ما فيهاش إشكالية. خلينا ندرس مع بعض المعتقدات وبعض الأفكار التاريخية. هعرض بعض الصور للي حابب يتابع معايا تشرح أكثر هذا الأمر، فأرجو اللي حابب يتابع يدخل اللينك معايا من دلوقتي. أرجو أن الإنسان اللي عنده أسلوب سلام في منطقة معينة ما يعيبش على إنسان في منطقة تانية أسلوب السلام والمحبة الأخوية لها أسلوب مختلف. ما ينفعش ثقافة تحكم على ثقافة تانية بالسخرية والاستهزاء. لا، كل واحد ليه ثقافته، وده الأسلوب المتبع في هذا المكان. من عادة أهل اليونان قديما التحية أن هم كان الأنف يلمس الأنف الآخر والضغط عليه.
الصورة اللي قدام حضراتكم. يعني السلام كان في اليونان قديم ولسه البعض بينفذه حتى الآن، إن الاثنين يلمسوا أنوفهم لبعض ويضغطوا عليهم. مش من حقك تسخر لهذا الأمر، ده عادة وثقافة موجودة في المكان يحترموه جدا وعلامة محبة وعلامة مودة وصداقة. لو أنت بتسخر من هذا الأمر فإن أنت إنسان فكرك شرك. حديثا بيحل الضرب على الظهر أو القفا، ده تعبير عن التحية في بعض المناطق. برضه مش من حقك تسخر منها. البعض عندهم الضرب على القفا أو نهاية الرأس ده بالنسبة له كارثة، لكن في بعض المناطق التانية الضرب على القفا ده علامة تحية ومحبة. برضه اللي عنده هذا الأمر لا يسخر من الآخر. الولايات المتحدة الأمريكية تعتبر المصافحة باليد هي التحية المتعارف عليها بين الأصدقاء وبين الأشخاص اللي ما يعرفوش بعضهم بعض. أما تقبيل الخدين فهو أمر غير مألوف بالمرة بين الرجال، بل بالعكس بيعتبر إشارة شاذة جنسيا. فالرجال ما بيقبلوش بعض، لكن الرجال يقبلون السيدات احتراما. في المملكة المتحدة تكون التحية طبعا دائما لفظية اللي هي كلمة هلو، وأحيانا بتكون التحية بالمصافحة باليد عند مقابلة الشخص لأول مرة. أما تقبيل الخد فبيكون بين الرجال والنساء. الرجال والنساء فقط اللي تربطهم علاقة صداقة أو علاقة عاطفية. تشمل التحية بين صديقين أيضا تقبيل الخد. في فرنسا بتكون التحية عن تقبيل مصافحة اليد وتقبيل الخدين في بداية اللقاء وفي نهايته. في الماضي أيضا في إنجلترا وفرنسا كان التقبيل كان يتم تقبيل اليد ما بين الرجال والنساء. فكل واحد عنده العادات بتاعته، والعادات في نفس المنطقة كمان بتتغير، فما تقدرش تحكم على عادة كانت موجودة في زمن من الأزمنة وتبتدي تفكر فيها بأسلوب غير لائق. كل ثقافة ليها منتهى الاحترامها وليها العادات بتاعتها. في اليابان يعتبر الانحناء هو وسيلة للتحية. في بلجيكا بغض النظر عن جنس الأشخاص ومدى معرفتهم بالآخر لازم يتم تقبيل خد. في الصين بتعتبر التحية بالمصافحة اليد أو إمالة الرأس هي الوسيلة المتعارف عليها. في روسيا تعتبر مصافحة اليد وأيضا تقبيل الخدين 3 قبلات وأيضا تقبيل اليد. في أرمينيا قبلة على الخد وحضن سريع، دي أسلوب التحية بين الأصدقاء رجال ونساء. في الهند عند لقاء الأغراب تتم تحيتهم بمصافحة اليد، بينما يعتبر التقبيل أمر غير مقبول. ويعتبر التقبيل اليد حتى ما بين الرجال والرجال ده علامة الاحترام والتبجيل. في زامبيا في المصافحة لازم يكون فيها ثاني الإبهام، يتنوا الإبهام. في نيوزيلندا في المناطق الريفية وسيلة التحية هي ملامسة الأنف ويغمضوا عينيهم. في الإسكيمو تكون التحية عن طريق ضرب الرأس أو ضرب كتف الشخص الآخر. في بلاد التبت التحية إن هو يطلع لسانه، يخرج لسانه في مواجهة الشخص الآخر بالأسلوب ده. دول بيسلموا على بعض. لا تسخر من عادات الشعوب الأخرى، لأن برضه بالنسبة اللي أنت بتعمله الشعوب الأخرى هتسخر منك. في كمبوديا تضم اليدين إلى بعض ويستقروا لغاية الصدر، وكلما يعني ضموها على الصدر بشدة كلما ارتفع مقدار الاحترام للشخص اللي بتحييه. حاليا ابتدت تظهر تحيات جديدة زي اللي هو قبضة اليد، يضربوا قبضة اليد في بعض. بتظهر تحيات ما بين اللاعبين وابتدت تنتشر اللي هو يخبطوا صدرهم في بعض. دي أساليب وابتدت تبقى أساليب جديدة. فمرة تانية بكرر كلامي، اللي عندهم تحية بأسلوب معين لا يعترض على اللي عنده تحية بأسلوب آخر، سواء فيها قبلات أو فيها ضم الإيدين أو غيرها، لأن كل حضارة ليها أسلوبها وليها ثقافتها وليها رموزها. لكن فكر في اللي وراها، ده معناه احترام ومحبة وصداقة أخوية.
نيجي للفكر التاريخي اللي بيتكلم عنه الكتاب المقدس. المعاني اللي وضحها الكتاب المقدس للتقبيل هو الاحترام والمحبة والصداقة. على سبيل المثال في سفر المزامير 2:12 قبلوا الابن لئلا يغضب فتبيدوا عن الطريق. علامة التقبيل في العهد القديم هي علامة احترام وقبول قيادة. عشان كده حتى فرعون يقول ليوسف عن شعب مصر في سفر التكوين 41:40 أنت تكون على بيتي وعلى فمك يقبل جميع شعبي. بنتكلم على مصر زمان في أيام يوسف وفرعون، بيقول له شعب مصر كله يجي يقبل فمك. ليه؟ احتراما ليك. فتقبيل الفم في مصر زمان في زمن الفراعنة كان علامة احترام. إلا أن الكرسي أكون فيه أعظم منه. فواضح أن علامة تقبيل الفم هنا هي علامة احترام وخضوع الشعب المصري ليوسف. أيضا كان علامة التقبيل في الفم علامة بركة. في سفر التكوين 27:27 فتقدم وقبله فشم رائحة ثيابه وباركه وقال انظر رائحة ابنك رائحة حقل قد باركه الرب. أيضا علامة علاقة محبة بين الأقرباء رجال ونساء. يعقوب قبل رفقة في أول لقاء لما عرف إن هي قريبته حتى قبل ما يحبها ويتجوزها في سفر التكوين 29:10. في عدد 11 يقول وقبل يعقوب راحيل ورفع صوته وبكى لما فرح ان هو عرف يوصل لهم، وبيبكي من كتر الفرح ان هو اخيرا عرف يلاقي الاسره بتاعته وعرف ان راحيل دي قريبته. قبلها وبكى. ايضا لابان لما شاف يعقوب وعرف ان يعقوب ده ابن اخته انه ركض للقائه وعانقه وقبله واتى به الى بيته. ايضا عيسو ويعقوب الاخوات لما عيسو شاف يعقوب وهو راجع في سفر التكوين 33:4 فركض عيسو للقائه وعانقه ووقع على عنقه وقبله وبكى. أعداد كثيرة في العهد القديم بتؤكد هذا الفكر أن العناق وتقبيل الشخص الآخر حتى في الفم هي عادة احترام وسلام بين الرجال والنساء وليس بأمر غريب على اليهود. والفكر ده استمر في زمن السيد المسيح، وخاصة تقبيل أفراد الشعب إلى المعلم الديني باعترافا بمكانته كمعلم صالح واحتراما ليه، زي ما فرعون كان بيقول لشعب مصر هيقبل فمك احتراما ليك يوسف لما هيبقى الراجل الثاني في مصر. قال السيد المسيح في إنجيل لوقا 7:45 قبلة لم تقبلني أما هي فمنذ دخلت لم تكف عن تقبيل رجلي. فبيقول للمسيح بيقول له أنت حتى ما قبلتش قبلة الاحترام ليك كمعلم. وهذا الرجل المفروض عارف عادة إضافة المعلمين والمفروض يقدم ليه قبلة الاحترام. عشان كده في تأكيد لكلامي مقولة مشهورة عند اليهود ذكرها المفسر جيل بيقول كل القبلات باستثناء 3 مهمين هي قبلة الكرامة زي صموئيل 1 وصموئيل الأول صح 10 عدد 1 التي قبل فيها صموئيل شاول احتراما للمسحة المقدسة بعد مسحه، قبلة الفراق كما في رعوس 1:14 وقبلة اللقاء كما في خروج 4:27 بالإضافة إلى قبلة القرابة كما في تكوين 29:11. فالمسيح عاتب سمعان لأنه لم يقبل المسيح قبلة الكرامة التي يجب أن يقدمها للمعلم، لأن من حق المعلم أن ينالها من يعتبره معلم أمامه. علشان كده يهوذا لأنه كان عارف عادة الاعتراف بالمعلم أن يقبل، عشان كده يهوذا قدم هذه العلامة وأنه أتى وقبل الرب يسوع المسيح في وقت تسليمه. العادات بدأت تتغير من تقبيل الفم في العهد القديم إلى تقبيل الوجه وتقبيل اليد اللي بيتكلم عنه معلمنا بولس الرسول ومعلمنا بطرس الرسول لما بيتكلم في رسالته لأهل روميا 16:16 سلموا بعضكم على بعض بقبلة مقدسة كنائس المسيح تسلم عليكم. وأيضا في كورنثوس الأولى 16:20 سلموا بعضكم على بعض بقبلة مقدسة
وكورنثوس الثانية 13-12 سلموا بعضكم على بعض بقبلة مقدسة، وأيضا في تسالونيكي الأولى 5-26 سلموا على الأخوة جميعا بقبلة مقدسة، وبطرس الرسول الأولى 5-14 سلموا بعضكم على بعض بقبلة المحبة. سلام لكم جميعكم الذين في المسيح يسوع، أمين. العادة في الوقت ده إن تقبل اليد. إزاي؟ سواء تقبيل اليد من التلميذ لمعلمه، أو تقبيل الخد، علامة احترام وصداقة سواء بين الرجال للرجال والنساء نساء والرجال للنساء، دي علامة احترام وصداقة. ولكن أيضا الطريقة اللي كانت مستخدمة في الكنائس هي أن الرجال يسلمون على الرجال والنساء يسلمون على النساء، والشخص لما يسلم على الشخص المقابل له باليد يرجع يده لنفسه ويقبل ايده الشخصية. هذه صورة من اللي بتتم في الكنائس، ولغاية دلوقتي من 2000 سنة من الكنيسة الأولى وحتى الآن هو ده الأسلوب اللي بيتم لغاية دلوقتي في الكنائس. الرجالة بتسلم على بعض بالإيدين وترجع الإيدين بتاعتها لفمها وتبوس الفم، والسيدات أيضا يسلموا على بعض باليد ويرجعوا اليد مضمومة ويقبلوا الفم. ده اللي بيحصل. أمد إيدي أسلم على الآخر بلمسة سريعة، أرجع إيدي إلى فمي وأقبل يدي. وده التقليد اللي لازال متبع حتى الآن في الكنيسة الأرثوذكسية من زمن الكنيسة الأولى ولغاية دلوقتي، وموجود في الكنيسة الأرثوذكسية القبطية والحبشية والأرمنية. اللي مش متأكد من كلامي يروح للكنيسة الأرثوذكسية بعد صلاة الصلح، هيسمع الشماس يقول قبلوا بعضكم بعض بقبلة مقدسة، لأن احنا تصالحنا مع الله ونتصالح مع بعضنا البعض. وهيشوف القبلة المقدسة ما بين المحيطين من المصلين، بسلم على اللي قدامي أو اللي حواليا بإيدي وأرجع إيدي لفمي وأبوس فمي. ده اللي بيحصل. وده الكلام اللي جه في قانون الرسل الثامن من قوانين الرسل، وده الكلام اللي موجود في مجمع اللاذقية. ده اللي بنعمله، وده كمان الكلام اللي جه في الدسقلية. أشار يوستينوس الشهيد إلى القبلة المقدسة أو القبلة الليتورجية وقال عليها في هذا الأمر. وأيضا الراهب الأنجليكاني ديكس بيقول إن القبلة الرسولية هي لا تزال بصورتها الأولى عند الأقباط والإثيوبيين حتى الآن. فمرة تانية لو أنت مش فاهم القبلة المقدسة قبل ما تبتدي تسخط، طب ادرس شوية علشان ما يبقاش منظرك يوضح الفكر اللي بيسيطر عليك إيه. دي علامة صداقة وعلامة محبة، وبتتم بلمس اليد وترجع اليد إلى الفم. أنا بسلم على اللي قدامي بإيدي وبرجع إيدي لفمي وأقبل بفمي يدي. ده اللي بيتم. فأرجو من الناس اللي بتسخط بأي حاجة وأي أسلوب وخلاص، لا هم فاهمين الفكر التاريخي ولا اختلاف الثقافات ولا الحضارات ولا المعنى ولا أيضا الطريقة اللي بتتم إزاي. فيقول لا تظن أن هذه القبلة كتلك التي اعتاد الأصدقاء على ممارستها في الاجتماعيات. هي ليست من هذا الصنف، إنما هي توحد النفس وتزيل كل حقد. هي علامة اتحاد النفوس معا. كلام ده كلام القديس كيرلس الأورشليمي. أيضا القديس أغسطينوس يقول هي علامة السلام، فما تظهره الشفاه من الخارج يوجد في القلوب من الداخل. وآخر حاجة أقولها كلام الكتاب المقدس، كلام الوحي الإلهي على فم بولس الرسول اللي رسالته لأهل تيتوس إصحاح 1:15: كل شيء طاهر للطاهرين، أما النجسين وغير المؤمنين فليس شيء طاهرا، بل قد تنجس ذهنهم أيضا وضميرهم. واكتفي بالقدر ده.